غنبدا بيت النعاس، صراحة نصاوبو هو الاول. هنا راه صبحة عندي الروينه، هنا la valise ديال فردوس كنجمع ليها فيها حويجات اللي غندي لها ان شاء الله. المهم حتى نشاركهم معكم. عرفتوا نشاركهم معكم في هذا الفيديو ولا في فيديو اخر ان شاء الله. المهم مع تيسار الله. هنا راه ليها حويجاتها اللي غادي نلبس ليها هكا نهار العيد وداكشي. واخا صراحة باقي ما خديناش لها حويجات العيد، ولكن صراحة عندها هكا حويجات مازال جداد زعما كينفعوا، غناخذ لها غير شي حاجة وصافي صافي. المهم هذه حتى من بعد غنشاركها معكم. غندوز دابا نجمع بيت النعاس. اول حاجة غندير صراحة غنسد الباب باش ما يدخلش البرد، وغادي نحل البالكون. صراحة كانت شتيوه، شفتوه كانت شتيوه. غنحل البالكون باش يتهوى البيت شوية وصافي، وتجمعوا ديك الساعة نتوما معايا. شوفوا هادي غتبان لكم هنا فوق المضربه. صراحة هادي هي باش كندوز انا البرد، والله الا شي 3 سنين دابا وانايا كنستعملها، راه الرحمة ديال الله. هانتوما سكرينيوها هكا، اللي كيتخنقوا لهم نيوفهم بالليل، والله العظيم الا الرحمة ديال الله. خذوها بعينكم مغمضه، راه رخيصه، يمكن واش دايرة غير شي 20 درهم ولا ما نعرف، ما عقلت الصراحة بشحال كنخداها، حتى الثمن ما بقاش فيها. باش نحلها هانتوما ملي كتحليها هكا كتكون، هذا كتخشيه في نيفك، هذا اللي فيها لداخل راه فليو طبيعي، ما عرفتش الصراحة باش مخلطينو، ولكن فن. هذه كتخشيوها هكا في نيوفكم وصافي، كيتسرحوا direct كيتسرحوا، راه غزاله غزاله، والله الا خذوها بعينكم مغمضه. صافي تسالي منها عقميها وحطيها، راه كتدي مده. انا هادي راه شي هادي الثانية دابا، هادي الثانية في مده 3 سنين، يعني راه كدي وقيته زعما اللي هي كثيرة. صافي البنات، قلت لكم هنايا هو الاول غنجمع البيت. غندير هاد المخدات هادو صافي صافي. ساليت هنايا، المهم جمعتو ساليتو. غندوز لناموسية فردوس حتى هي. صافي جمعت هنايا ناموسية فردوس حتى هي، غندير لها هذا. صافي جمعت لها هنايا حتى هي ناموسيتها. غتلاحظوا هذا ما دايرهش ليها حدا راسها، لانه الا درتو ليها حدا راسها ما غاديش يخليها تنعس، تبقى تلعب فيه وداكشي وغتلاها وما غتنعسش. داكشي علاش كنجيبو ليها هنايا حدا رجليها وكنقربوا ليها بحال ما هكا تبقى تضرب فيه تيد ديال النعاس. صافي هادشي اللي كاين. البيت خلاص حتى هو راه جمعتو. غنحيد هاد الرضاعة. صافي البنات، انا زدت غادي نصاوب الغدا، غنديرو غير راجلي حيت انا حماتي دايرة هذا، دايرة الديشه الغدا. صافي قالت لي راه دايرة بحسابك غادي تصيفط ليا. انا غادي نصاوب غير هنايا شوية لراجلي، غنصاوب ليه غير هكا الدجاج بالفريت. صافي راه كلشي كيعرف ليه. المهم انتما معايا حتى نكملوا. عرفتوا البنات جاتني واحد الكحبه خطيرة ما شكيت عليكم. الجو هنايا في مراكش باقي كيتقلب، مرة مقاد مرة مضبب، كل مرة في شكل. اليوم راه الجو نيت مضابه بنيت، كره غتكون شي شتيوه واقيلا. الجو مضبب. صافي البنات، هنا خلاص الدجاج راه طبعا كلشي كيعرف يصاوبو. درت ليه هنايا شوية ديال القزبور ومعدنوس، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال المصير حامض، شوية ديال المصير معسل، شوية ديال التويمه. حكيتها ودرس اخر خليته صحيح حيت كيعجبو هكا صحيح. صافي شوية ديال السكنجبير مليحة، ودرت واحد شوية كيكة ديال الخرقوم عادية صراحة حيت ما بقاتش عندي الطبيمه ديال الزعفران. ايوا صافي اضطريت ندير شوية من هذاك هكا اللون وصافي. صافي دابا غادي نشرملو مزيان وندير زويته ونخليها طيب على خاطرو. هنا البنات دزت تقبت الفخيط شوية مع كبير بزاف، صافي تقبتو شوية هكا باش تدخل فيه الشرموله مزيان. صافي شرملو هادشي مزيان وغنردو يطيب. انا ما درتش البصله، هذا ما درتهاش زعما محكوكه ولا مشلطه، حيت بغيناها تبقى هكا شوية في الطاجين باينة. شفتوا هاد الجو غير الله يحفظ وصافي، يا ربي تجيبي شي شتيوه تحيد هاد الامراض الثانية وهادشي. الله يكون في العوان ديال الناس مساكن ديال القصر الكبير اللي غادروا ديورهم وخلاو مساكن كلشي. صراحة صعيبة ما سهلاش، خاصة دابا جاتهم مع رمضان والعواشر. ايوا ما شاء الله وصافي. صافي دابا راني شرملته مزيان، نشعل عليه البوطه ونخليه يتقلى ويطيب على خاطرو. وصافي البنات، هذا هو الطويجين ديالي، هاك كيجي معيسل من تحت ومدغمر، ولا كيجي فن فن. درت عليه شوية الفريت، مازال كنقلي واحد شوية الفريت اخر تا غنحطو في الباسل. ايوا صافي هذا هو غداة. عادتها 10 20 120. واه باقي سخون كسكسو ديال خالتي الله يعطيها الخير. داك كسكسو فردوسه. دابا اختي يلاه معايا نكملوا شغلنا. بعدا ما عرفتش كدير فدوز، اش كديري بنيه زوينة كتلعبي؟ شكرا البيت كان ماشي مشكل، مسكينه غير تلعب. شنو كديري كتلعبي؟ عرفتوا هاد البيت هنايا راه دايرة ليها هاد البلاصة كتلعب فيها، ولهاد الجهة هادي هانتوما دايرها بلاصة الصلاة، مع دايرة واحد الماريو اخر هنا. هنا خلاص دايرة هذا كينشف. هاد البلاصة هادي صراحة كنت قلت كون كنت زعما كاينه غندوز رمضان هنايا في الدار عندي. يمكنش هاد الكحبه كتصير. قلت لكم كون كنت غندوز هنايا رمضان في الدار عندي كنت غندير هنايا واحد الركن ديال الصلاة. اصلا عندي صراحة داك الزواق وداك الشيء ديال رمضان كنت ديك الساعة في الاول شي عامين دابا هادي كنت واخداها لرمضان، هكا كنزوقوا بها هكا في رمضان وداك الشيء. وعندي داك الضواو ديال الهلالات وداك الشيء. صافي قلت غنصاوب هنايا واحد الركن ديال الصلاة، صافي باش هكا داك كيعطيك بحال ما كبيتي تصلي في الدار ولا بيتي حتى الا بغى يفطر الواحد هنايا ولا شي حاجة، زعما كيجي داك الديكور وداك الشيء ديال رمضان كيجي زوين، كيعطيك الصراحة واحد المنظر في الدار زوين. صافي هنايا كنت دايرة، هنايا قلت زعما غندير الصلايات وداك الشيء، وهنايا قلت غادي نصبغ هاد المكتبة هادي، الكتابة ديال راجلي، قلت غنصبغها نحيد ليه دوك الكتوبه هادو زعما ديالو، قلت نطلع ليه كتب وداك الشيء كله البلاكار الفوق. وهنايا قلت زعما كاينه غادي نحط غير هكا كتب دينية وداك الشيء، ونحط هكا المصاحف وداك الشيء، ونقادو الحالة ونتكتيكو عليها الساعة. المهم فيها خير حتى رمضان الجاي ان شاء الله باذن. ايوا صافي البنات، هنا في العشية خرجنا نجيبو واحد الدويره، بغينا نبدلو التلامس ديال الصالون، وصافي لقينا هذا المحل هذا دايرين فيه promotion لمدة 3 ايام، وجينا حنايا في النهار الثاني سبحان الله ما كنا زعما عالمين ما حتى شي حاجة، دايرين promotion في تلامت هذا 30 درهم و 29 درهم اللي كاتبينهم، صراحة زوينين فنين. المهم انا راه شفت واحد الثوب اختاريته حتى انا يتخيط ان شاء الله يكمل ونشاركو معكم. ايوا صافي هنايا رجعنا للدار، جا عندي خويا كيصاوب ليا البلاكار الكوزينة، واخا صراحة قلت ليه غير قاد فيه اللي قاديتي ماشي مشكل، ان شاء الله باذن حتى لورا رمضان، ورا رمضان ان شاء الله ويكملوا ان شاء الله. المهم هكا سميتو بعدا غير نخشي فيها الماعن اللي خشيت، حيت ما هزش ليا الكوزينة، ما هزش ليا الماعن بزاف، داكشي علاش قلت غندير هذا البلاكار هذا ونخشي فيه كلشي، غنديرو كبير شوية. هانتوما شفتوا تبارك الله كي جا في الوسط. ولكن الى واحد ال plan هذا واحد. والله الا هذا الا واحد. عليتيه. علاش هذا وحده؟ الا عليتيه. هذا والله. انا قلت غنعليه شوية باش انايا يبقى ليا هنايا. شفتو؟ مهم. نقدر ندير شي حاجة اخرى هنايا مثلا. صافي عليه. بغيت تزيدي ليه بلاكار اخر. علي نشوف، يا علي نشوف. دفع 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 دفع. انا دفع. مخاير هكا هكا حسن والله الا هكا مخير. صافي هكا، هذا هو العبار نيت اللي شديتو في الاول، خير هكا. صوري صوري صافي. طلعت نجيب حوايجي من السطاح. شوفوا شوفوا، نسيت ما درت ليهم المقابط، واصلا عندي قلال خصني مازال نخرج نشريهم. تنضرك فردوسه، ما لقيت فين نحطها ولا نحطها في السطل. فردوسه فردوسه حبيبه زوينه. شو الناس ناشرين، خلي مرة قالوا غتكون الشتا، واخا هكاك صبنت شي حوايج، شي حويجات نشفوا، شي حاجة مازال. المهم غادي نعاود ننشر الاخرين، والله الا نشفوا. المهم غنعاود ننشر الاخرين حتى اللي ما نشفتو تنشف ديك الساعة من بعد. البنات شكون بحالي فاش كتطلع السطح دير تنشر الحوايج ولا دير شي حاجة كتبقى شحال وهي كدور وتفجج وتطل من هنا وتلعب من هنا. الجو اليوم الصراحة زوين زوين بزاف والله الا غزال. واخا قالوا غتكون الشتا، الصراحة ما كاينش الشتا، الجو كيبان لكم مضبب، ولكن واخا هكاك الحوايج اللي نشرتهم كينشفوا. عرفتوا هادو راه يلاه شوية هذا باش نشرتهم تبارك الله راه نشفوا. فردوسه حطيتها في واحد السطل، طلعت السطل باش هكا نجمع شي حاجة ديال الحوايج اللي لقيتها نشفات. الساعة لقيت بزاف نشف، حطيتها في السطل ما لقيت فين نحطها. شنو كديري؟ المهم نكمل دابا الحوايج ننزلهم ونكمل معكم الفيديو ان شاء الله. خليكم معايا، ما تنساوش like، اشتراك، ماشي dislike، like، اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. ما كيبان بحال كاين شي حريق، عرفت ولا شي مصنع واقيلا، سطح خاوي. ما البنات اللي بغات لي يخدم لها شي بلاكر، ها انتم شوفوا خويا فين حط بنتي. قال لكم علامة الجودة. والله الا طلع زوين، واخا باقي ما سالاش ولكن طلع زوين. ما غنديروش ليه الدفوفه دابا ان شاء الله حتى لورا رمضان. المهم حيدنا داكشي الصعب. قالت لك لا ما بغاش تنزل، واش تنزل؟ عجبتها العماريه. كيفاش؟ زيدي زيدي. ما بغاتش تنزل. هكا خاطرك عندك راسها عندك. المعكسه الاخر انا وياك. هبطها هبطها. زيدي زيدي زيدي. فين كنتي؟ فين كنتي؟ كنت كتلعب في السطح. ما عرفتش انا هاد الوصفة واش هكا كيديروا ليها ولا لا. المهم والله الا نسيت. المهم انا درت شوية ديال الثومه وشوية ديال زيت العود مع بنتي، فيها البرد في صدرها. المهم كتحبوا داكشي وصافي. تفكرت هاد الوصفة هادي، ما عقلتش واش هكا ولا لا. المهم قلت غندير ليها الثومه وزيت العود نسخنهم شوية ونعطيها معلقه تشربهم، والاخر ندهن ليها به صدرها، حيت الصراحة جايب لها بابا هاد الدوايات وكلشي، ولكن وقال لي عاوتاني نمشي نجيب لها شي دواء اخر ولا نديوها عند الطبيب، ولكن الصراحة انا ما بغيتش نولفها الطبيب كل ساعة، حيت واحد صاحبتي ولفات لولادها الطبيب كل ساعة، والله الا كنشوف المعاناة ديالها ما شاء الله وصافي، ولاو دغيا كيمرضوا ليها. داكشي علاش وريحتها مجهده، داكشي علاش كنحاول ما امكن نتفادى ليها الدوايات ونتفادى ليها الطبيب وداكشي. درت شوية ديال مطيشه حكيتها، صراحة كنت غنطيبها وداكشي ولكن ما عنديش الوقت، وعندي مطيشه في الفريكو ولكن جامدة غادي تاخذ ليا الوقت باش هذا باش تذوب. صافي درت هنايا مطيشه، درت فيها شوية ديال الزعتره. زعتر واقيلا، المهم ما كنفرقش بيناتهم. وشوية ديال القوام، المهم سكنجبير، تحميره، ابزار، مليحه، خرقوم، باش نصاوب la sauce tomate على حساب البيتزا. صافي هي اسهل حاجة غتوجد، وغنقلي الفريت. صافي هادشي اللي غندير. خلاص راه واحد البجيغيطه راه هانتوما شفتوها، راه مركباها في ظهري وكنقضي الشغاله، شكون ما كتخليني ندير والو. الا درتها في المشايه كتبقى، الا درتها في المشايه كتبقى تدخل عندي الكوزينة وتجبد ليا القنات كاملين. داكشي علاش كنركبها. لا لا لا، المهم كنركبها وكنقضي شغالي، واخا كنتعذب ولكن ما عندنا ما نديرو، الصبر وصافي. انا راه طافية الضوا حيت كاينه غير بوحدي. صافي دابا قربت نسالي، غادي نحطها هنايا تلعب شوية عاد نكملوا داكشي الاخر. البنات درت هاد البيتزات هادو هنايا، هما راه كبار شوية. غندير لاطه اخرى غنزيد فيها شي 4 هكاك ولا 5 باش يتجاو مع الخدمة. غندير عشاء وفطور. صافي صوتت هنايا واحد شوية ديال البصيله هكا باش نديرها ليه في شي وحدات. راجلي كيبغي بصله، انا ما كنبغيهاش. صافي sauce tomate راه واجدة. حكيت هنايا شوية ديال ال fromage كاسترو، وهنايا بقى ليا غير شوية ديال الفرماج احمر هو اللي لقيتو باقي. صافي كنتسناه غير يذوب شوية باش نحكو حتى هو ونخلطهم بجوج. صافي ان شاء الله. وبالنسبة باش غنعمر بالطون، ها نتوما غندير 2 ديال الطون، حيت صراحة كنت غندير الدجاج ولا كفيته، ولكن بما انه عشاء ديال الزربه فداكشي كله في الفريغو، يعني ما غاديش يوجد ليا دغيا، زعما ما غيذوبش دغيا، وحنايا صافي راه عيينا خصنا نمشيو نرتاحو. داكشي علاش غادي ندير غير هادو، ندخلها الطيب، نقلي الفريت وصافي، الله يجعل البركة. خدينا البنات هنا حتى les quiches، ولكن صراحة هما كياخذوا الوقت شوية، خصني مازال نصاوب ليهم la sauce ديالهم، عاد نصاوب الكريمة، عاد شحال من حاجة. صافي قال لي راجلي ماشي مشكل، خليهم حتى من بعد، غنحطهم ان شاء الله باذن حتى من بعد، ونعاود حتى من بعد ونعاود نصاوبهم ان شاء الله باذن. خلاص حنا راه غنصوموا ان شاء الله، نديرو مع شي حاجة الفطور. شنو صافي البنات عمرتهم هكا وغندخلهم يطيبوا الفران ديال الليل. هاد السلك راني باقي ما علقتوش بلاصتو. صافي وعشا فردوس خلاص راني صاوبت لها هنايا خضيره شوية ديال القريعه وخيزو فورتهم ليها وغنعطيها تاكلهم هكاك. صافي البنات هنا طلمت راه جبناهم من عند الخياط تبارك الله، والله الا دغيا وجدوا وهذا. صافي جينا هنايا كنقادوهم انا وراجلي كيعاونني، واخا صراحة جاو بعاد شوية على الزربيه حيت عندنا فيها اللون الاحمر، والطلمت القدام اللي كانوا عندنا كانوا كلهم هذا blanc cassé، كانوا كيجيو مع مزيانين. هادو الصراحة حيت مغلوقين شوية ما عرفت جاتني بحال بعاد شوية، ولكن عادي. ان شاء الله من بعد نحولوها للبيت الاخر ونديرو هنايا زربيه اخرى. نتوما شفتو كيجاو غزالين تبارك الله. صافي جا زوين، جا زوين. فين هو المخاد؟ ها هما ثلاثة هنايا ياك، يعني خصك تنقص المخدة قلتها لك. شوف هذا هذيك اللي درتي حدا الساريه ما ديرهاش، حيت تما غنديرو واحد جوج مزيودات فهمتي. حيدها نقصها وديرها حدا هذيك الاخرى اللي درتي. صافي حيت تما غنديرو مزوده. وهذاك مول الطلوقان باقي عنده، مالك خسرتيهم؟ هذاك مول الطلوقان باقي عنده مخده قلتي لي ياك؟ شنو اللي باقي عنده مزود؟ باقي عنده مزود هنا بيكونوا مزاود ياك؟ حدا الساريات غنديرو مزود. مزود هكا؟ متأكدة؟ متأكدة. صافي نقص مخدة، دير كاع واحد تما واحد تما باش تشد العبار. حيت حنا دايرين 10 ديال المخاد. ما تزحمهمش ثاني يا سفيان. صافي بارك عليك. صافي مزيان. صافي باش يبقاو 3 هنايا بحال هنايا. مازال انا راه خصني نقاد هاد المخاد شوية، مازال ما قديتش. وانا عندي واحد الفكرة البنات من بعد دابا يهز ليا شي عصية. عندي واحد الفكرة قلت ان شاء الله من بعد ان شاء الله كورا رمضان، حيت حنا دابا ما غنكونوش في الدار في رمضان، غنفصل بحال ما هاد الثوب هذا، حيت دابا هاد الثواب هما اللي عاطينا خارجين معاهم هاد المخاد، وغندير بها هكا مزيودات هنايا، ماشي مزيودات غير واحد المخدات تيكونوا صغار هكا مستطيلين من نفس هاد الثوب هذا، باش ما يكونش المهم باش يجي داكشي assorti اكثر. وحتى هكا الصراحة راه جاو زوينين. المهم هنا درنا مزيوده وهنا درنا مزيوده اخرى. صافي باقيين 3، باقي غنقادو لهم بلايصهم. البنات انا صافي راه على غد ليه جات عندي حماتي ودارنا وصوبت لينا واحد القصريه ديال الرفيسه تبارك الله، طلعت غزال الله يعطيها الصحة. واخا ما ليتاش معاهم ما شكيت عليكم كانت راني الدرسه، ولكن صراحة كليتها من بعد تبارك الله والله الا طلعت غزال الله يعطيها الصحة والله يكبر بها والله يعطيها الخير. ايوا صافي البنات هنايا تغدينا مع بعضياتنا وضحكنا ولعبنا ونشطنا. صافي البنات ودعنا بعضياتنا لانه دارنا غيمشيو للعمرة، داكشي علاش غنمشي عندهم، فغيمشيو كاملين ان شاء الله باذن الله، العقوبة ليا والعقوبة لكم ان شاء الله يا ربي. داكشي علاش درنا هذا النهار، اولا بالاحرى مسكينه عكوزتي اللي دارتو تجمعنا فيه عندي، يعني هما اصلا كانوا غيجيو عندي وعكوزتي حتى هي كانت غتجي، داكشي علاش قالت لي صافي خليك نتيا راكي مريضه والبنت وداكشي، انا غادي نتكلف ندير زعما هي مسكينه غتكلف دير الغدا. ايوا صافي هنايا في الوقت العصر صافي ولينا درنا غير goûter خفيفة هكا، كلشي باقي شبعان تبارك الله. ديك القصريه راه كلينا فيها نيت الله يعطيها الصحة جات من داكشي. ايوا صافي هادو اخر لحظات في الدار، سديت السراجم كاملين، سدت البيوت حتى هما، وصافي ان شاء الله الكوزينة حتى نكون غادية كاع وسطنا حتى نكون خارجه. صافي هنا حوايجنا خلاص راهم مجموعين تما، واحد ال sac اخر ضروري حتى هو، واحد ال sac اخر ضروري، واخا تجمعي الحوايج ضروري كتبان لك شي حاجة في اخر لحظة. صافي هنايا المحفظة ديال الفردوسه اللي pochette ديالها، وصافي هادشي اللي كاين، توكلوا ان شاء الله على الله. انا سبقتهم البنات جمعت بازي ايوا يلا حتى انا نمشيو نتانستالاو شوية بشوية ونقاد امورنا بشوية بشوية، وعلاش لا هذا العام رحلتي الى دارنا، العام الجاي ان شاء الله رحلتي الى العمرة رفقه فردوسه. علاش لا، كلشي عند الله قريب، يعني وقال ربكم ادعوني استجب لكم، يعني واخا الواحد زعما يقول زعما راه انا ماشي في قدرتي وكذا، ولكن بالعكس يدعي الله ويطرق الباب ديال الله سبحانه وتعالى. ربي سبحانه وتعالى يحب العبد الملحاح، يحب العبد اللي كيطلبوه اللي كيلتجئ اليه. يعني شحال من حاجة كنبغيوها وكنقولوا لا بلاش ما نفكروا حنايا في هذه الحاجة، ماشي في طاقتنا ماشي في مقدورنا، ولكن علاش لا ديما الواحد سبحان الله هاد الهضرة كنقولها حتى راجل، ديما الواحد يحلم ويشوف زعما شي حوايج اللي واخا يكونوا بعاد عليه يدير راسو انه قادر باذن الله تعالى يوصل لهم. وسبحان الله هاد الحاجة سبحان الله دايرة انا وراجلي في زعما في ال programme ديالنا، ديما كنشوفوا شي حوايج اللي كبار منا وكذا، وسبحان الله ربي كيسرها لينا. يعني غير الواحد يدير الاسباب، علاش لا الواحد ينوض في الليل يصلي واحد جوج ركيعات، يدعي الله، يقرا القران، بزاف ديال الحوايج ممكن الواحد يديرها باش تيسر ليه شحال من حاجة في حياته. يعني راه الدعاء مفتاح لكل باب صراحة، الدعاء هو المفتاح ديال اي باب بغيتيه في حياتك. وان شاء الله كيف كنقولوا اقداركم تؤخذ من افواهكم. داكشي علاش ديما الواحد زعما هكا سوا بينه وبين نفسه سوا زعما هكا مع الناس اللي كيعرفوا داكشي، ديما يكون واحد واحد الانسان اللي positif، ديما كيفكر ايجابي، ديما ما يكونش عنده داك التفكير السلبي ولا داك التفكير المريض. لا، ديما الواحد الحمد لله بخير وعلى خير وخير، بقى زعما يكون ما في حالوش ولا ما عندوش وكذا، لا ديما الحمد لله بخير وعلى خير مادام الواحد عنده الصحه، لانه الصحة الصراحة راه هي كل شيء. فاللي عنده صحته يحمد الله ويشكروا عليها. وحتى لهنا البنات غيكون الفيديو ديالنا سهل، نتمنى يكون فيديو خفيف على قلبكم. تما غيبان لكم واحد السطل خصنا نخرجوا معنا الزبل حاشاكم. السطل راه مغسلو كلشي، غنزيد ديك ال pochette يديها راجلي وانا غنشلل السطل صافي. وحتى لاخر لحظة لقيت هذوك الحويجات في الماكينة نسيتهم، واخا صبنت البارح ضروري الصابون كيخرج من الجنب صافي. غنديهم معايا هكاك الصراحة حتى لعند ما نصبنوهم. ايوا البنات صافي هكا هو هكا غيكون الفيديو ديالنا ديال اليوم. ياكي مامي ياك، اجي يلا اجي، نزلت البجغوطه باش تخليني نكمل. قلت لكم حتى لهنا غيكون الفيديو ديالنا سالا، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامة.